أنا سامحني، أنا نسيت، حبيت نقول، سامحني، حبيت نعطيك هذا. هاك حطوا البحث ال ordinateur باهي. مرحبا بك. عملت على votre CV، c'est très intéressant، لكن ماذا بيا نعرف un peu plus sur votre، معناتها sur شخصك، يعني sur vous و sur votre expérience dans le domaine. ماذا بيا نعرف اكثر على التجربة نتاعك يعني. انا اش نعرف؟ نعرف ما نعرفش، سامحني نحشم، اي نحشم. سامحني. عندك انستغرام؟ انستغرام؟ ليه ما عنديش انستغرام. لا انستغرام، لا سامحني. يخدم الميكرو نتاعكم؟ Très bien. Donc نقدم روحي، c'est simple، من غير ما نطول الحديث. عندي انستغرام وفي وسطو donc عندي 120,000 abonnés، قاعد نكبر فيهم معناتها، فهمتني؟ ولا 120,000 حلوة، باهي، حاجة باهي. اي. اي تو نكلموك. اش قلت لي انت؟ المفيد حاشي بالخدمة هذيا، donc urgent urgent vraiment، like ما نعرفش، خاطر ماك تعرف غدوه عندي story باش نعملها، donc story هذه لازم يكون عندي فيها خدمة وعارف. Donc voilà، ما نعرفش كان عندكم قداش من abonnés؟ 120,000. به مرحبا بك، مرحبا بك. تقبلوني معناتها؟ تخلص ستوريات؟ لا، خاطر ما عادش عندنا كومونتيرات، donc ماذا بينا نخلصوك ستوريات pour l'instant، بعد كي تتحسن الوضعية نتاعك نزيدوك بشوية بشوية في الخلاص. OK، très bien، مرحبا بك. Très bien، très bien، OK، thanks. كلموني، ها كلموني معناتها بالحق كلموني به، هاني ماشي.